واش الدراري واش الدريات، مرحبا بكم في فيديو جديد. انا عارف هذا الفيديو هذا غيتفرجوا فيه حتى الدريات. المهم في هذا الفيديو هذا المهم كامل motivation، بلا ما نهضروا عليه من الاول حتى الاخر ديالو motivation. So اي واحد كيتريني تفرج فيديو من الاول حتى الاخر راه غادي تموتيفا. ولا كنتي يلاه ناوي تبدا تريني تفرج باش تشوف les transformations، تشوف الدراري الدريات كيفاش كانوا في الاول وكيفاش قدروا يبدلوا le corps ديالهم. Bien sûr كيف ما قلت لكم فيديو غيكون شبعان motivation. هادشي اللي كاين الخوت وما نطولش عليكم بزاف. هذه هي ال part الاولى من ال saison الثالثة ديال les transformations. في هذه ال partie هذه الخوت ما غاديش ندوز غير الناس اللي مابونين عندي، وانما غندوز اي transformation شفتها ديال شي influenceur ديال ال fitness. كنت بحال هكا غادي في انستغرام بانت لي شي transformation غادي نبارطاجيها معكم. و bien sûr حتى الدراري اللي مابونين عندي في انستغرام وبغيتو تصيفطوا ليا les transformations ديالكم راه غادي ندوزهم. Donc نحاولوا ندوزو النص بالنص. هادشي اللي كاين الخوت وما نطولش عليكم بزاف، راكم فهمتوا ال concept ديال الفيديو ونتلاقاو مورا ال intro. المهم الخوت غنبداو باول transformation ديال ابراهيم اللي قدر يبدل le corps ديالو. Donc الخوت غطلع لكم التصويره ديال ال transformation هنايا. Bien sûr غتلاحظوا ان التصويره الاولى كان هاز واحد شوية ديال ال fat في le corps ديالو، قدر يحيد دوك ال fat وبانوا les abdos مزيان. So هذه motivation للناس اللي عندهم واحد شوية ديال ال fat وباغيين يبدلوا le corps ديالهم. غير بدا الصاد، غير بدا، راه حتى انت تقدر تبدل le corps ديالك. Donc كيف ما ابراهيم قدر يبدل le corps ديالو حتى انت تقدر تبدل le corps ديالك. هادشي اللي كاين بالنسبة لل transformation ديال ابراهيم. غتلاحظوا ان le corps ديالو نشف ولات عنده واحد الفورمة زوينة، keep working راك غادي مزيان. هما الخوت هنايا les informations على le corps ديالو. كانت فيه في الاول 80 كيلو نقصها 70 كيلو، donc حيد 10 كيلو حيت كيف ما قلت لكم le corps ديالو كان هاز la graisse. وبالنسبة للطول ديالو من مترو 74 حتى مترو 76 قدر يزيد حتى في الطول ديالو. بالنسبة période ديال l'entraînement من 9 شهور حتى العام ديال l'entraînement. كيف ما قلت لك الصاد keep working راك غادي مزيان وعندك فورمه زوينة. هادشي اللي كاين بالنسبة لل transformation ديال ابراهيم. يطلع لكم انستغرام ديالو هنا، يدخلوا عنده سيبورتيو. هذا مكان الخوت وندوزو لل transformation الثانية. دابا الخوت غادي ندوزو لثاني transformation ديال مجدولين اللي قدرات تبدل le corps ديالها. Donc غطلع لكم transformation ديالها هنايا كيفاش قدرات تبدل le corps ديالها. بالنسبة لهاد الدريه هذيك تجيني من احسن ال body girls في المغرب، عندها واحد فورمه اللهم بارك. Donc هاد الدريه هادي كيف ما قلت لكم source de motivation بالنسبة للبنات. البنات غتموتيفاو بهاد la transformation. Donc هادشي اللي كاين. حتى كاين شي بنات دازو عندي الانستغرام وحتى في les commentaires في يوتيوب بغاو des transformations بحال هكا. داكشي علاش انا كنت البارح دايز في انستغرام بحال هكا بانت لي transformation قلت علاش ما ندوزهاش. Donc هادشي اللي كاين الخوت بالنسبة لهاد الدريه هادي. كيف ما قلت لكم راه من احسن ال body girls في المغرب و source de motivation بالنسبة للبنات. وهاد الدريه كدير coaching online. Donc الدريات اللي بغاو يترينيو وبغاو يبدلوا le corps ديالهم تقدروا تكونتاكتيوها في انستغرام، غنخلي لكم ال lien في ال description. هادشي اللي كاين باش تونكادريكم وتطلعوا حتى نتوما واحد الفورمة اللي زوينة بحال هاد الفورمة هادي. Donc هادشي اللي كاين الخوت بالنسبة لل transformation ديال مجدولين. هذا ما كانوا ما كرهناش نشوفوا بنات بزاف تيترينيو في المغرب. Donc هادشي اللي كاين وندوزو ال transformation اللي من بعد. واش غندوزو لواحد ال transformation ديال واحد الدري اللي غتكونوا كتعرفوه. هاد الدري هذا سميتو صابر ومعروف ب fitness بالدارجة. Donc كتعرفوه ب fitness بالدارجة. بالنسبة للخوت لهاد الدري هذا اللهم بارك راه دار واحد ال transformation اللي هربانه ديال بصح. خليكم مع واحد ال reel ديالو ونهضروا من بعد. نهار احسن niveau وصلت ليه في حياتي كاملة واللي هاد العام غادي نفوتو، خليوكم معايا. المهم الخوت غتلاحظوا ان صابر قدر ينقص واحد ال fat، واحد ال volume ديال ال fat اللي كبير بزاف من le corps ديالو. وغتلاحظوا transformation من جميع les côtés، ماشي غير ال body ديالو. Donc راه بحال قلتي هزيتي واحد la personne وبدلتيه بواحد la personne اخر، ما يمكنش بزاف اللهم بارك الصاد. كاين واحد الفرق اللي كبير بزاف. Donc غتلاحظوا ان كيف ما قلت لكم واحد ال volume ديال ال fat اللي نقص بزاف وقدر يبدل كيف ما قلت لكم le corps ديالو من جميع النواحي. كان بالنسبة لل transformation ديال صابر طلع لكم transformation عاوتاني هنايا. Donc راه بحال قلتي هزيتي واحد la personne وبدلتيها بواحد la personne اخرى. هادشي اللي كاين. بالنسبة للدارجه source de motivation. هادشي اللي كاين الخوت. ها هو انستغرام ديالو. ندوزو ال transformation اللي من بعد. ودابا الخوت غندوزو عند واحد الدري ectomorphe صلاح، قدر يهز واحد la masse musculaire. Donc غتلاحظوا البوا ديالو كان في 47 كيلو ولا البوا ديالو في 70 كيلو. Donc غطلع لكم transformation هنايا في مده ديال 8 شهور، مازال غتوصل ل niveau حسن وراك غادي مزيان، اللهم بارك، keep working. وما تنساوش الخوت اللي بغى يدوز معنا في شي part ديال les transformations تقدر تصيفط ليا message في انستغرام، تصيفط ليا bien sûr التصويره ديال كيفاش كنتي وكيفاش وليتي، ولا تصيفط ليا فيديو بحال هكاك ديال la transformation تكون فيه واحد الموسيقى ما يكونش فيها ال copyright، يكون غير فيديو قصير فيه ديك 30 ثانية بحال هكاك ولا 20 ثانية ولا 15، donc فيه ال transformation ديالك. هادشي اللي كاين الخوت، وندوزو transformation اللي من بعد. ودابا الخوت غادي ندوزو لاخر transformation ديال احمد اللي حتى هو قدر يبدل le corps ديالو. Donc غطلع لكم transformation هنايا، مازال راك قدامك الساط، اللهم بارك، راك غادي مزيان. Donc هادشي اللي كاين الخوت بالنسبة les informations على le corps ديالو. مترو 76، 60 كيلو، 16 عام ديال l'entraînement. هادشي اللي كاين الخوت. Donc قدر حتى هو يبدل le corps ديالو، اللهم بارك، الساط راك غادي مزيان. غيطلع لكم الخوت انستغرام ديالو هنايا، دخلوا عنده سيبورتيوه. هادشي اللي كاين بالنسبة لل transformation ديال احمد. هذا ما كان الخوت بالنسبة les transformations. انا كنت صراحة غادي نحبس هذا ال plan هذا ديال les transformations، ولكن ملي دخلت الفيديو فاش قلت لكم عطيوني الراي ديالكم واش نكملوا في هذا ال plan هذا ديال les transformations ولا لا، لقيت الاغلبية ديال les commentaires كاتبين باللي كمل في هذا ال plan هذا ديال les transformations. داكشي علاش زدتكم saison اخرى ديال les transformations. هادشي اللي كاين، وما تنساش تعطينا الراي ديالك في commentaire. شي حاجة ما عجبتكش في الفيديو قولها، شي حاجة عجبتك في الفيديو قولها حتى هي. هذا ما كان الخوت، ما تنساش like commentaire. هادشي اللي كاين، ونتلاقاو في فيديو اخر حتى هو يكون شبعان motivation. With